السلام عليكم، شلونكم؟ ما ادري اقول لكم كل عام وانتم بخير تحجون علي، ما ادري اقول لكم رمضان كريم تحجون علي. باكر احنا عندنا عيد ترى بتركيا. طبعا. Merhaba, bizim arkadaş 20 saat sonra buraya gelecekler. Sonra konuşacağız. Çünkü yarın bize havuz aman okudum. هلا شباب، اجى هسه فواز واجى يوسف واجى محمد، وهسه احنا ننتظر بعد اعتقد اربعه، ونتفق على المسبح لان باكر حنروح المسبح نتفق. Sorry. ايش صار بيك؟ ليش؟ ما هذا كل ما يفوت يخنقنا. مزين وهيش طلعت انا شهر هسه قبل اروح انام، والله من الصبح انا يمه وهسه بالاربعة رجعني. حتى الفجر حال. انا مو خابرتك قلت لك احجز لي. ماكو واحد بالشارع بس احنا تريقنا بالشارع. حنام بالشارع. ايش؟ المشكلة بارد، هذا لابس قمصلاني هيجي. يا بارد حبيبي. اعطيني اياها والله. برنامج الصدمة استجاء على حسين. لا ما تفضل قلبي. حمودي نعسان، جيبوا له مخدة خليه ينام. والله هسه قبل اروح اني ميت ويتشاري. نعس، وانا نايم ساعتين من البارحة لليوم. هو شو شكله ستة شكله تباوع علينا. نروح نام والله العظيم. أول سيارة تفوت الساعة بالأربعة الفجر. السيارة الثانية. أوصلك لبيتكم. عاد قلبك. والله خوي الضلع ما ينشلع من الدنقة للدنقة. والله شلعت اني من الصبح بالمحل مالته. المار بس اريد اسالك سؤال. اسأل قلبك. هاي من يا ساعة الصبح خابرتك؟ 9. وهسه بيش ساعة؟ 4. عادي عادي. يعني انا رحت المحل انمار قلت هناك واسطة واروح ازين. اشوف جيت من الساعة 9 الصبح لحد الساعة 4 الصبح ماكو شيء. ايش يسوي هذا؟ اقدر ادخل وياك بالموضوع هاني؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. هسه بالخمسة نقعد. فوز لو ما تيجي احسن لك. والله من الخمسة قاعدين. طبعا معاناة، يلا وصلنا المسبح. اي والله المسبح هذا هذاك. لا والله. لا ده صور شو. طبعا العراقيين مهتمين. رمش عليه ترميشه ترميشه. اقول له ما عندي رصيد يقول لي رمش عليه ترميشه، اقول له رصيد ما عندي يقول لي رمش عليه ترميشه. والله عندك تليفون. نزل صغير نزل. ما المو من الربع وجهه ترق من المسبح والشمس قوية عليه. ضيم ضيم. شلونكم شباب؟ شلون دحكي صحتكم؟ اول شيء شنو رايك بالمسبح؟ والله المسبح يخبل، يفوتكم يفوتكم يفوتكم. طبعا تشوفون تقولون هذا مو غميج، هنا غميج، هناك شويه وسطاني، اللي هناك لا يجي كله هنا. طبعا هذا اخوي بس ما يشبهني، وايد ناس قالوا لي هذا ما يشبهك، قلت لهم اخوي بس يقول لي ما يشبهك. لزوم الزينه. كانتك صورة. سوي ايش نفسي سوي. 1 2. هسه لازم ننتظر باص نشوف بس ساعة يجي او كم دقيقة بعد يلا يجي. هذا فواز عضلة. حبيبي رقبتي محترقة. اقل دوس على الحذاء، دوس على الحذاء. جينا من المسبح تعبانين وتكسرنا. تعبانين من المسبح؟ كله صار. باص واحد هناك يجي اكثر من باص. لا الشوارع. تعالوا والله. هذا راح هناك. اوكي يلا باي.